السلام عليكم احبتنا في الله، معكم اخوكم معاذ تيجاني. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك. parva تاع خوكم معاذ تيجاني راه عاد فيني في الماسك، مازال ما فيناه نيشان. voilà مازال عنده بعض النقط البيضاء، هذيك راح تسفينا ان شاء الله. شباب الله يبارك، parva كما تاع بكري ما شاء الله. الراس كبير، الراس كبير، المنقار غليظ، la taille، الطول 10.5، 10.5 ما شاء الله. هذا كان أول إنتاج تاعي لسنة 2021 بختم جمعية الوهرانية أو voilà. هذا أول إنتاج تاع سنة 2021، الله يبارك. راه رجع راجل الله يبارك. تبارك الله، رجع راجل تاع الدار الله يبارك ما شاء الله. ما شاء الله موديل شباب الله يبارك، موديل ما شاء الله. شوفوا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك للجميع. كان معكم أخوكم معاذ تيجاني. voilà ما شاء الله الله يبارك.